السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه يا حبايبي؟ شايفين الجمال والحلاوة؟ تعملي احلى رقاق هتعمليه، يطلع معاكي مورق ومش معجن وجميل ويطلع والكل يشكرك عليه. تعالي اقولك انا عملت ايه. اول حاجة جبت معايا معلقتين سمنة، حطيت معلقتين سمنة كبار. لو عندك زبدة ضيفي معلقة زبدة على معلقة سمنة، دي لايه؟ لتعصيجة اللحمة. معايا هنا 3 بصلات فرمتهم ناعم جدا، مع قرنين شطة، ممكن تخليها حراقة ممكن تسيبيها باردة، مفيش اي مشكلة خالص. لو انتي بتحبي البصل يبقى باين ممكن تخرطيه على ايديكي، تحبيها تبقى ناعمة كده زي بتفرميها في الكبة وتنعميها شوية. هبدأ بقى ان انا اقلب البصلاية بتاعتي كويس جدا، ويكون البصل نازل على سمنة سخنة او زيت سخن. المادة الدهنية دي اللي تريحك انتي، اختاريها انتي واللي تعجبك. هتسيبيها بقى شوية لحد ما تدبل خالص. انا عايزة البصلاية بتاعتي تكون دبلانة مش متحمرة. دبلت معايا بالشكل ده، هنزل بالبهارات. معايا كيس من ال11 بهار، ومعايا ملح وفلفل وبابريكا وربع معلقة من القرفة. وهبدأ ان انا اقلبهم كويس جدا، والملح دوت على حسب الرغبة. دوقي الحدوقية بتاعتك وشوفي. بعد كده نزلت باللحمة بتاعتي زي ما انتوا شايفين كده. اللحمة لو مجمدة هتبدأي ان انتي تفككيها بالشكل اللي انت شايفاه دوت كده، وتخلطيها كويس قوي مع البصلاية بتاعتي. تقلبي فيها لحد ما تختلط خالص مع اللحمة والبصل، يتجانسوا مع بعض كويس جدا. تقلبيها تبقى بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت، وتسيبيها بقى. نزلت المية بتاعتها، هتسيبيها لحد ما تشرب المية خالص وتستوي معاكي، وتبقى بالشكل اللي انت شايفاه ده. كده خلاص كده استوت معايا وبقت زي الفل. هبدأ بقى ان انا اطفي عليها، والخطوة التانية هبدأ ان انا نجهز الرقاق بتاعنا. جبت هنا شوية من الشوربة. الصينية بتاعتي تكون مدهونة سمنة كويس جدا من على الجوانب، والحروف بتاعتها يعني تكون مدهونة كويس قوي سمنة، والارضية بتاعتها. وتبدأي بقى ان انت تجيبي الرقاق بتاعك. لو الصينية يعني صغيرة شوية، هتبدأي ان انت تكسريه بالشكل اللي انت شايفاه ده كده. بتبلي بتبلي الرقاق من على الجنبين، وتبدأي ان انت تنزلي بيه. انا حطيت هنا 5 طبقات من الرقاق، 5 طبقات، ما بين كل طبقة وطبقة دهنة سمنة. وبدأت ان انا اجيب التعصيجة بتاعتي، حطيتها في النص، ما حطيتهاش على الحروف، عشان خاطر لما تيجي تقفلي الحروف بتاعت الصينية بالشكل دوت، الرقاق بتاعك يطلع مقفول، ما يطلعش اللحمة بره الرقاق وانتي بتقطعيه. حطيت برضو الطبقة التانية 5 طبقات، ما بين كل طبقة وطبقة دهنة سمنة، 5 فوق و5 تحت، ما بين كل طبقة وطبقة دهنة سمنة. جبت علبة بعد كده رحت واخدة مغرفتين من الشوربة، سقيتهم بالشكل اللي انتوا شفتوه ده. وبعد كده جبت علبة قشطة، دهنتها ودخلتها الفرن. طلعت معايا بالشكل الجميل ده. بصوا الجمال والحلاوة، طلع اللهم بارك، حاجة كده جميلة جدا وريحتها تحفة خالص. اقطعها بقى واوريكم قطعة منها عاملة ازاي. بصوا قطعتها بالشكل دوت. بصوا الجمال والحلاوة، اللحمة ولا مفروطة منها ولا طالعة بره ولا اي حاجة. والرقاق بتاعي طالع مورق من جوه. بصوا الجمال والحلاوة بقى، حاجة كده اللهم بارك. انا ما كنتش عارفة امسكها عشان خاطر بس سخنة. جميلة جدا وطعمها حكاية. متنسونيش بقى في لايك وشير وسبسكرايب للقناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.